الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. رجعت لكم تاني خبيرة الأعشاب في ريال بقناتي خبيرة الأعشاب في ريال. ازيكم يا جماعة؟ إن شاء الله تكونوا بخير وصحة جيدة إن شاء الله رب العالمين، أحسن حال وأهدأ بال يا رب، ودوم مبسوطين وسعداء بعيدين عن الأمراض. اليوم أنا هتكلم عن السعال الكحة، وإن شاء الله هوصف لكم وصفة إن شاء الله هتكون كتير مفيدة وفعالة جدا للجميع. هتكلم عن أسباب السعال الديكي، والذي من أعراضه صوت شهيق أثناء التنفس يسببه انسداد جزئي للقصبات الهوائية، مما يجعل المريض يصدر صوتا يشبه صياح الديك. ومن أعراضه العطس والحمى والسعال المعتدل. كمان عندنا الالتهاب الرئوي، ده كحة جافة مستمرة تزداد حدتها في الليل، ومن الأسباب أيضا الانسداد الرئوي. الانسداد الرئوي المزمن يسبب مشاكل سيئة للمريض، وفي حالة الإصابة بالانسداد الرئوي يشعر المريض بصعوبة في التنفس. وللانسداد الرئوي نوعين من الالتهاب في الشعب الهوائية المزمن، والتهاب أنابيب الشعب الهوائية وانتفاخ الرئة. وفي هذه الحالة يتم تدمير أصغر ممرات الهواء في نهاية الرئتين، وده اللي هيسبب سعال قوي للمريض. والأكثر إصابة بهذا النوع من الالتهاب الأشخاص المدخنين. وإذا كنت من المدخنين وشعرت بسعال خاصة في الصباح وضيق بالتنفس وفي الصدر، فهذا غالبا الإصابة بالانسداد الرئوي. والسعال كذلك يسببه مرض السل، وغالبا ما يصاب به المرضى ضعيفي المناعة كمرضى السكري ومرضى نقص المناعة ومرضى السرطان، عافانا الله وإياكم. ومن أسباب الكحة كذلك الإصابة بسرطان الرئة، ولكن في حال الاستمرار لمدة أسبوعين سعال مصحوبا بمخاط دموي وبحة في الصوت وألم أثناء البلع وألم في الصدر، فهذا غالبا ما يكون سببه الإصابة بالربو. وتظهر حدة السعال للأشخاص الذين يعانون من أمراض القلب، وكذلك لكل من يعاني من نقص عنصر الحديد والإصابة بفقر الدم الأنيميا، لأن فقر الدم الأنيميا يعمل على إنقاص نسبة الأكسجين في الدم مسببا ضعفا أو ضيقا في التنفس. كذلك قد يسبب السعال لقلة الأكسجين في الجسم. كمان مش هننسى حاجة وأنا بركز عليها كتير وللأسف الناس ما بتعطيهاش اهتمام، نقص فيتامين د يسبب السعال ويسبب مشاكل في التنفس وفي الرئتين. بتمنى من الجميع يهتم بعمل تحليل لفيتامين د في حال استمرار السعال لفترة طويلة. كمان عندنا الإصابة بفيروس كورونا الشبيهة أعراضه لأعراض الإنفلونزا والسعال المصاحب له، ولكن الأعراض تختلف من شخص لآخر، وأسباب السعال تختلف من شخص لآخر. وإن شاء الله بهذا الفيديو أنا ركزت على حاجة كتير مهمة، وبفضل الله كان ليها كتير فوائد رائعة واستفادة رائعة للجميع. المكون هو عين جرادة. العين جرادة الناس يمكن ما بتعطيهاش اهتمام كبير وما بتذكرهاش كتير بحياتها. عين الجرادة هو الشبت، كمان يسمى سنوت، شبث أو شبث، شبنت أو أشبنت، الشمر الكاذب. ده مسمياته تختلف من بلد لأخرى، وهو علاج فعالا للسعال ويحافظ على المرارة
ومقاوما للأمراض السرطانية، ومدرا لحليب المرضعات، ومضادا للتشنج المعوي، وطاردا للغازات، ويعمل على الحد من تكاثر الجراثيم في الأمعاء، ومخفضا للكوليسترول والدهون الثلاثية في الجسم. ولكن العنجرادة شبت غير آمنا للحوامل لأنه يحفز الحيض مما يؤدي إلى الإجهاض، وكذلك لمرضى الكسل في الغدة الدرقية. الإكثار من العنجرادة قد يسبب الزيادة في كسل الغدة الدرقية. كذلك لمرضى السكري ضرورة ملاحظة مستويات السكر في حال استخدام العنجرادة، ولكن الإكثار من الاستخدام. كمان عندنا الناس بتقولك ازاي استخدم عنجرادة. ممكن نستخدم معلقة صغيرة على كوب ماء كبير، يتم غلي المكون لمدة دقيقة، ويجب تغطية الوعاء في حال الغليان، ويشرب مرتين في اليوم، كوب حجم وسط، وممكن تحليته بقليل من السكر من تحلية، ولكن عدم الإكثار من السكر لأن الإكثار من السكر يعمل على زيادة الميكروبات في الدم. وبتمنى لكم دم تستفيدوا إن شاء الله وتكونوا بأحسن حال يا رب، بصحة وعافية وسلامة. وبتمنى تستفيدوا من قناتي وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس. بحبكم كتير كتير.